الثواني اللي بتخبط. إيهاب وحشتيني. رايح فين؟ ما حدش هنا غيري وما يصحش تدخل، ده عيب. ده عيب؟ هو في أحلى من العيب يا سلمى؟ أنت إيه اللي جابك؟ قلبي اللي جابني. قلبك ولا شيطانك؟ شيطاني؟ أنا لو أعرف إن شيطاني حلو كده وهيخليني أحب واحدة زي القمر زي كده، والله العظيم كنت صاحبته من زمان. بس أنا ما بحبش الشياطين. أنا بقى بحبه. وبعدين هي الدنيا تبقى دنيا من غير شياطين؟ على فكرة أنا ممكن أصوت وألم عليك الناس، وشكلك هيبقى وحش قوي. خلي بالك إحنا في حي الشعبي وما هيصدقوا، والناس اللي عايزة تخدم أكتر من هم على القلب. أبهون عليك؟ أنت عايز إيه بالظبط؟ عايز بوسة يا سلمى. كان فيه وخلص وما عادش فيه. إيه سلمى؟ الله، هو أنت اتجننت؟ في يا سلمى، وحشتيني. في حاجة اسمها تليفون، وكان ممكن تقول لي اللي أنت عايزه. طب بذمتك كده، والنبي أنا برضه ذمتك، يعني أكلمك ولا أجي أشوفك أحسن؟ بعدين يا سلمى ما بحبش آخد حاجة غصب. وأنا ما بحبش الدحلبة وشغل المراهقين. مراهقين؟ هو حد طايل يرجع مراهق تاني؟ نرجع بقى عيال مراهقة كده زي زمان؟ إيهاب، عايز إيه بالظبط؟ الله، وكل شوية عايز إيه بالظبط؟ في يا سلمى؟ ما أنا قلت لك يا حبيبتي. إيهاب، أنا بتكلم بجد ومش عايز أعمل حاجة تخليك تزعل مني. أزعل مني؟ أزعل منك إيه بس يا سلمى بس؟ وبعدين أنت ما رحبتيش بيا أهو، ولا تاكل إيه؟ تشرب إيه؟ شرفتنا، نورتنا، تديني بوسة، في إيه؟ طب خلاص. إيه؟ تديني بوسة ولا إيه؟ لا يا حبيبي، أهو شرفت ونورت وتشرب إيه؟ ويلا أشوفك بكرة. خلاص يا جليلة بقى. الله، يلا امشي. ما كان هيتسل. كان عقله هيفوت منه. بيني وبينك انا ارتحت كده وفشيت غلي احسن. ليلى، ما تحطيش حد مش مهم ومش مؤثر في حياتك في موضع قوة، ده ضعف. أنا مش عايزك ضعيفة ولا مكسورة، عايزك على طول تفضلي قوية. واجهي كل الخوف اللي جواكي ده بالحب، صدقيني ساعتها أنت اللي هتكسبي. يا ما كان نفسي أحس الإحساس ده طول عمري، أحس إن في حد في ظهري ومقويني. بحبك قوي، خليك جنبي. أنا وعدتك إن أنا أفضل جنبك، وأوعدك تاني أنا أفضل جنبك لحد اليوم اللي شيخ بعد الشر عليك. أنت هتفضل جنبي على طول إن شاء الله. عايزه حاجه ولا في ايه كده؟ يعني انا ما جالكش الا امي تبقى عايزه حاجه؟ يا بنت بقالك مده ما عملتهاش. يعني امشي، يعني مش عايز نقعد معاك يا بنت؟ ده انت الجو بتاعك، النسمه الحلوه اللي في حياتي. قولي لي بقى كده ومن الاخر، انت عايز ايه؟ مش عايزه حاجه، انا زهقانه قوي من الدنيا.
زهقانة كده مرة واحدة؟ اه. لما انت لسه قد كده وتقولي زهقانة من الدنيا، أنا بقى أقول إيه؟ بجد يابا، أنت مستحمل كل ده إزاي؟ هي الدنيا كده، بتجري وتفضلي تجري وراها، وأنت بتجري ما تاخديش بالك من الحاجات الحلوة. تجري وتنهاجي ورجلك توجعك ويجيلك صداع، أمال ما أنت عمالة تجري وخلاص زي أمك كده بالظبط. أنا عايزك يا هالة يا بنتي ما تبقيش زي أمك. هي عمالة تبص حواليها وتشوف دي جابت إيه ودي عندها إيه ودي عايشة إزاي، ونسيت تبص لبيتها، نسيت تبص لي وتبص لك، وشغلت بالها باللي عند الناس. لا هي عملت بيتها ولا بقت زي الناس. شوفي يا بنتي، انت بنت جدعة عارفة عايزة ايه من الدنيا بالظبط. صحيح ممكن الدنيا ما تديكيش كل حاجة، لكن هي كده، ومين يعني بياخد كل حاجة؟ يلا بقى روحي عشان انا ورايا شغل. لا انا عايزة اقعد معاك النهاردة. يا بنت روحي، ده شغلي لسه همشي بيه ونادي وحاجات كده. الله جرى ايه، انا هسرح معاك النهاردة والله العظيم، ما انا ماشية وانا اللي هشيل الصينية دي. يلا بينا. مصممة يعني؟ اه مصممة. ايدك في ايدي. يلا. البوريكي الطازة، الفطير السخن، البوريكي الطازة. نخف على البنت شوية، أنا بوية دي غلبانة. يا أخويا ما حدش غلبان غيري. صباح الفل يا عم شاكر. رحمة حلوة يا عمنا. أوعى تكوني زعلانة مني. وأزعل منك ليه إن شاء الله؟ ممكن يا عشان كنت البنت تميمة ووقفت معاها وكده. بص أنت معذور، وأهل الحارة كمان معذورين. بس أعمل إيه؟ أصل البنت دي محدش يعرف وسختها وقلة أدبها غيري أنا بس. بس ما اقدرش اتكل، اصل انا لو نطقت هيقولوا ان انا غيرانه منها. غيرانه منها ده ايه؟ هي تيجي فيكي حاجه اصلا؟ والنبي انت عايز. طب اقول لك، انا كنت عايزك في خدمه كده. امور. بس ما تفهمنيش غلط. لا امور. انا كنت قصدك يعني في 100 جنيه لحد اخر الشهر. عينيا الاثنين. يا لهوي، بالناس لبعضيها. اتفضل. مش عارف اقول لك ايه، بس هردها لك، والله هردها لك. استنى. خد دي كمان. لا ده دين كبير قوي ولازم ارده. براحتك. ان شاء الله هرده. اللي عندك يزيد. الله يخليك. سلام يا عسل. النبي لا ارده. النبي لا ارده يا العسل. تمام يا عسل. حسني. امير! يا معلم امير وصل. حسني يا عبد اللذينة. حبيبي يا ميرو. عامل ايه يا حسني؟ في ايه ده يالا؟ انت على فكره بقى انت وحش قوي من جوه. ليه بس؟ نسيني كده ومطنشني. يا ابني انت حبيبي يا ابني، عيب عليك. الحمد لله على سلامتك. تديلي حاجه بقى من بره وكده؟ كل اللي نفسك فيه. خلاص عشت. اشيل الشنطه. لا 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 لا، شنط ايه؟ انا هشيلها. يبقى ما جبتليش حاجه. يالا جبت لك كل حاجه، انجز بس. تعالى شيل انت بقى. ده الواد سلامه لو عرف هيترمي الفرح. ده وحشني جدا، تعالى نشوف. يلا. ده بقى حاجات تقيله.